يا جماعة اجينا نختار جلابة لبابا مغربية، بابا لبس هادي بقول فيها اشي غلط. حاسس انه فستان، اقسم بالله. لا. قال حاسس حالي مايل على نسائي. الصراحة لا، جرب واحد تاني، جرب واحد تاني. اعطيها 8 على 10، كيف تحس؟ يعني حلوة هي. مع ال look الثالث صراحة هذه رهيبة. زوينة. حلوة. طالع beau gosse. دي جاية حلوة مرتبة هيك. لونها غريب. هي لونها غريب. تيجي قصيرة هي، صح؟ ماما ايش رأيك؟ حلوة هاي. مش حلوة؟ والله؟ كسر الخواطر. كيف من فوق؟ كسر الخواطر. لا قصيرة مش حلوة. ايوه شوف من فوق. هي تيجي كده. okay انا ادري، بس من فوق مش حلوة. كثير بتخنق. ايوه تخناي؟ كثير كنت خناق كثير. كسر الخواطر، وانا قاعدة بقول لبابا beau gosse وزوين. طلعت تخين. والله. ليش تعمل قوية صراحة؟ الدموع في عين بابا. ارتب بابا. خلص نعتمد هاي. احلى شيء الشباب على طول في نفس اللحظة بخرر. خلص okay. الزرق كويسة. خلص قومي ادفعي. قوم ادفعي. شوف طب البيج. الخامس. حلو. صراحة حلوة، صراحة حلوة، فنة فنة، الله تبارك الله ما شاء الله، الفورمة الفورمة كاينة بعدها. خذها خذها على حسابك، خذها شو؟ على حسابك. خذي يا عمي، خذي، خذي تدفع، خذي. ايوه طبعا على حسابي. بس شوف هدول، شوف هدول من خاطرك. تستاهل. ايوه والله ما عليك مسكين والله ربنا مسكين. يغيرنا. مرة. شفتوا الاحساس تبع الابهات لما يشتروا؟ احساس هيك بتقول يا حرام، اول مرة اشوفه بيشتري. احس احس لو لون تاني احلى. لا بالعكس. ما اعرف، لا ما اقتنعتش كثير بهذا الاسود. ايش كمان بابا قاس هذه للجلابيه، شو بسموها والله نسيت ايش بسموها؟ الله عليك يا ماما، الله عليكي. صح الوالد يستاهل، يستاهل. احلى واحد راح يكون بالصلاة الحين. شكرا.